بدي اقول لك شغلة. رح بيع جبنة. بدي اقول لك شغلة انا مخبيت عليك. تصدميني؟ رح تصدميني يعني حتى تقتليني هالسنتي. احكي. في شغلة انا مخبيت عليك. شنو؟ شنو يدوي يا نهار؟ اي دي اللي في شبحاتي يخوف يا نهار حرف. جبنة. لك هاي جبنة وهي العالم كله هون، مو جبنة بس. احكي لي احكي لي، خليتيني نتفركس. شنو؟ استنى شوي رح احكي لك. الشيء اللي هو مخبيته انا عنك، يعني انه فهمتك. وحياة ربي يوسف، عن جد عن جد شيل ال live على جنب وشيل المزح على جنب. انا عن جد في شغلة ما قلت لك اياها، يعني ما حكينا كثير بعدها لحتى اقول لك اياها. حامل. ثواني. عاشقة كيف الحساب الجديد؟ يلا جاهز قلك؟ يلا شوي خلينا نعمل screen بالحساب الجديد واعملوا له tag. يلا يوصل 11. يلا خلينا نحكي هلا. الحساب الجديد هاي. يلا يلا احكي. شغله. خير وقفت هذه. ايه شكلها خير، اسكت، شكلها خشت حاجة غلط هي. خير تعالي جاي، شنو هي الموضوع؟ يا قدر احكي لي والله لا خوفتيني بالتريد. يا عمي لوطة. الو. ال live تبعنا هون. لك شو؟ فهمتك. حي على الخبتي يا حي. امتى هاد؟ عم بمزح. اسمع اقول لك شو الشيء الحقيقي عن جد. تعال تعال. لكان بتعملي هيك؟ تعال خليني احكي لك شو هو الشيء. شو؟ احكي احكي. الشيء الحقيقي هو ايه. جاهز؟ ايه. الشيء الحقيقي اللي انا بدي احكي لك اياه ايه هو ايه انه ايه يحكي ما عادش بحبهاش الدواء يعني. انا امبارح شنو؟ يعني بعد يعني امبارح انا ادوي يا ناندي والله نحس جو ما نحبهاش. يلا وصلوا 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 11000 امانه، وصلوا 11000. يا ري فكين 11000 بيوصل حتى 20 هو. هي. طيب الشغلة هي انه امبارح انا وعم بعد ما سكرت ال live قلت لك انا بدي اروح نام. ايه. وبعد ما رحت نمت والله يوسف، والله القصة عن جد حقيقية. ليش؟ هاي القصة عن جد عم بحكي لك اياها. وصل 11000 كفو. لا عادي وصلوا والله عارفهم قدها انا. احكي احكي. حقيقية. اهم شيء اهم شيء اللي مضايف لحساب يضيف، راح نفتح لايفات هون كل يوم. خليني احكي لك القصة الحقيقية. ما احكي احكي يلا. عم بتصور، يلا صور. يلا احكي. ها بالحساب الجديد هاد. يلا يلا هي احكي. القصة الحقيقية هي انه انا بعد ما هيك شحني كده. بعد ما نمت حلمت فيك. والله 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 يا يوسف. والله الموضوع ضروري. كثير غريب. بتعرف شو هو الحلم؟ شو؟ ما بعرف إذا أنت بتصدق ولا لا، بس حلمت إنه أنا وياك بنكون بالجنة. تفسريش ما تفسريش، قصدي شنو حلمتي؟ حلمتي شنو دخلي أنا في الحلمة بصح؟ والله حلمت هيك انه بنكون بالسما فوق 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 فوق. ايه. وبنكون بالجنة، بالجنة عن جد. لا هذا الموضوع ما ما هذا الموضوع ما هيك بيتفسر، ما بيتفسر. وحياة ماما، وحياة ماما يا يوسف 12000. مصدقك انا، بس هيك ما تفسري. انت هيك حلمتي انك انت بتحبيني وهيك بتفسري انه انا هيك عندك، بس ما تفكري اي شيء. ولك هذا الحلم يلي انا حلمته. ما بعرف. انه انا وياك بنكون بالسما فوق. يا ودي ما انا ما بعرف هاد الشغلات، والله ما عمري حلمت ولا عمري شيء. طيب يعني ما احكي لك شو انا بعرف انه حلمتي، انا حلمتي انه انا جيت لعندك هيك هيك بس. يا شباب هي الحلامة الحساب ضيفوه. يعني ولا بيهمك انا ولا بيهمك احلامي. والله ما بعرف افسر بالاحلام، ما بحبهم. مرات يقولوا عكسها، الحلم بيجي عكس. اقسم بالله اللي جنبي قال لي مرات الحلمة تيجي عكسها. يعني رح نموت؟ هنروح على النار؟ الأسفل من النار. شو؟ بيبي. في الدرك الأسفل. إذا كل واحد بيدعي علينا دعوة حلوة هسه تمشي حالنا، يعني بيسامحنا. يوسف أنا ما عم بمزح على فكرة، عن جد. عمورة أمورة منور. احكي شو؟ هذا هو الحلم اللي أنا حلمته، okay؟ كده. عم يوسف أنا بدي أروح أفتح live على اليونو، okay؟ لا يلا راح نطلع guest ات معي. احكي لهم يجوا لعندي على اليونان. احكي لهم يجوا لعندي على اليونان ويعطوني دورة مجانية. يلا روحوا لعند على اليونان، وانا راح اطلع guest ات هون وروح. لا حطوا لهم اسمي، حطوا لهم اسمي على اليونان. يلا يا شباب، يلا حطوا لهم اسمي على اليونان. وادعموها باليونان كمان لحتى نتجوز، يعني حتى نعمل كل شيء. شو اسمك؟ مو على اساس ما بدك تاخذ منهم.